يلا يا باشا نجرب، يلا يا باشا، ودينا هنعمل حاجه تفيد الناس بتاعه الملابس. طبعا احنا اصلا بناخد الحاجات دي من بتوع الملابس، او هنفيد الناس في البيوت. تمام. ادي هنجيب واحده كده. تمام، يا رب بس ما كنتش نسيت التطبيقه. وادي كمان واحده كده، وهنجيب دوت قدام على ورا يا باشا كده اهو. تمام. تمام. وهنجيب ورا على قدام، صح ولا انا نسيت يا رجاله؟ وهنجيب ده كده وندخله كده اهو، وده كده ندخله كده اهو. وادي تيشيرت الشتوي بتاعنا. والله حاجه محترمه جدا وحاجه جميله، ولا اكننا بتوع ملابس. بص يا باشا اهو، اهو. الناس اللي ما بتعرفش تنظم دواليبها بتلاقي فيه، يعني بص سبايدر مان اخطبوط في قلب الدولاب اهو. نعيد تاني؟ لا اتفرج انت بقى على الفيديو تاني. مش بلح، والتجربه جميله جدا، واللي ما يعرفش يعملها يتعلمها. سلام.